السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا جماعة؟ ان شاء الله طيبين شوي حياتكم. واليوم راح تشوفون مقطع اسطوري يا رجل. تكفى تكفى خلاص، ما تشوف لي مكتوب عند الباب. سموحه ما ثريت، بس قوم شوفها. اشوف منو؟ قوم شوف الجمال والذرابه والاناقه وكل شيء، بس قوم معي تكفى. انت صاحي قاعد تتكلم عن منو؟ قوم معي البلكونه شوفها، والله تستاهل. قوم يلا. شوف تحت، شوف تبارك الرحمن. انت قصدك اللامبورجيني؟ ايه اللامبورجيني، مو هذا اللي كنت تبيها وتتمناها؟ تتمناها؟ شو لو اقول لك ان هذه لي؟ كذاب. منو كذاب؟ منو كذاب؟ هاي شنو؟ تخسي! متى جبتها؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف المقطع هذا يا شباب؟ مقطع شكر. اي نعم، شكر لبكرة. Let's go baby!